السلام عليكم، كنتمنى تكونوا في حاله جيده. مرحبا بكم. اليوم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا على كيفاش نطلب الفيزا بالنسبه للناس اللي عندهم غوغروبمون فاميليال، يعني التجمع العائلي. طلبوني بزاف ديال الناس على ود هذه الوثائق، لانني انا ما كنتكلمش بزاف على صحاب التجمع العائلي. المهم كما العاده كتعرفوني كنعطي داكشي بخلاصه، ما نطولوش فيه الهضره بزاف، ما نضيعلكش الوقت بزاف، وما محتاجش انك تمشي عند السماسريه اللي تيكونوا حدا القنصليات او حدا التليس كونتاكت باش يقادوا لك هادشي راه ساهل، وما تحمقش راسك بزاف وما عندك منين تخاف، خصوصا ملي كتوصل لهاد المرحله ديال الدوموند دي فيزا. سي بون، راك حجيتي، راك جاي لفرنسا تقريبا 99%. اذا على بركه الله وغنبدا هاد الوثائق هادو، اللي هي اول ورقه غنحتاجوه اللي هي الفورمولير دو دوموند دو فيزا. فورمولير ما يخلعكش، ولا شي واحد كيدوخو كما قلت لكم كيمشيو كيبقاو يطلبوا في شي واحد ميم حدا القنصليات، واش خويا تجيبوا لنا، وتيبقاو يبروفيتيو فيهم. سير عند مول السيبر يجبدوك بجوج دراهم يجبدوك مول السيبر ديال هاد الفورمولير. ابخي تقدر تعمر راسك انت والكونجوان ديالك، يعني اللي مزوج بها او اللي مزوجه به، تعمر راه ساهل، والله ما كومبليكي. دونك هذه زعما هي ملاحظه بسيطه. ثم ثاني شيء غادي يكون عندكم 3 ديال التصاور في الدوسي. ثم تحت الباسبور ديالك دير الباسبور ديالك وفوتوكوبي ديال الورقه ديال الاولين، يعني اللي فيها التصويره ديالك والسميه ديالك وداك الشيء، دوك المعلومات ديالك. ثم غيكون عندك الورقه الرابعه، واحد الورقه تعذبتوا فيها بزاف وتسنيتوها بزاف، دونك غتكونوا عرفتوها، اللي تماره واللي عليها كل شيء، اللي هي افي فافورابل ديال دو بريفي، يعني اللي كنتو تسنيتوها بزاف، ولكن بزاف الناس مساكن اللي تسناو فيها وبزاف الناس ما تقبلوش يعني ما عطاوها لهمش. داكشي علاش قلت لكم قبيلات، بما انك وصلتي للدوموند دو فيزا سي بون، راك حجيتي، ما تخاف من حتى شي، اللي راك جاي لفرنسا وجد راسك الحماق ديال فرنسا، ما عليناش. دونك وصلنا قلنا افي فافورابل دو بريفي. ثم عندنا ليفري دو فامي، نورمالمون يكون جابو معاه ولا جابتو معاها اللي كيتواجد في فرنسا. ثم كوبي انتيغرال ديال دو اكت دو نيسونس، يعني ديال عقد الازدياد. ثم عندنا كوبي انتيغرال ديال لاكت دو مارياج، بلوس انه يكون لا تراديكسيون ديالو عند مترجم محلف، ماشي عند ايتها مترجم، يعني خصك ترجموا عند مترجم محلف، وردوا البال لهاد النقطه هذه. ثم عندنا شنو اخر عندكم، شنو اخر خصني نتفكر، عندكم كوبي دو ديفورس، الا كنتو زعما كاينه، الا كنتو الا كان اللي في فرنسا مطلق او لا هي مطلقه، خصها اوبليجي انها كتعطي لنا جوستيفيكاتيف انها راه مطلقه، وكتجيب معها كوبي ديال لاكارت دو سيجور ديالها. دونك هادشي تقريبا هما الوثائق اللي كاينين. ما كاين حتى شي ورقه واحده اخرى من غير الا كان عندكم شي وليدات، دونك عندكم شي ولاد ولا هي عندها شي ولاد ولا جو سي با موا، ولا هو عنده شي ولاد، كديروا دي جوستيفيكاتيف انه عندكم ابناء. دونك هذا هو الملف ديال الفيزا بكل سهوله، بكل سهوله. كتدخل خلاص، تدخلوا للتليس كونتاكت تحطوا، ولا ما كتخلصوا شي حاجه. المهم ما بقيتش عاقل اكزاكتومون شحال كتخلصوا، اقل من 1000 درهم. المهم انت دير تحتك 1000، ما بقيتش عاقل. شحال انا براسي ما بقيتش عاقل شحال كنت خلصت، وقيلا شي المهم شي 8000 ريال ولا المهم ما بين 8000 12000 ريال اللي كنت انا خلصت، ما بقيتش عاقل اكزاكتومون. بون تقريبا هذا هو الملف ديال التجمع العائلي، ما فيه لا حماق، لا تحمق راسك، لا هادي ولا هادي ولا هادي. دونك وجدوه وتوكلوا على الله ودفعوه. على ما اظن في هذه الوقيته هذه، اللي كندير فيها دابا الفيديو ديال كورونا، يعني في هذا شهر واحد موقفين الدفع. ما كنظن تقدر يتحل شي في مارس غادي يتحل بالنسبه للناس اللي يكونوا يعني كيشوفوا دابا الفيديو، اما اللي غيشوفوه من بعد يعني غادي ان شاء الله يكون تكون القضيه محلوله، يعني تكون القضيه نورمال. دونك هذا هو الدوسي. علاش الا وحلتي في شي حاجه، وحلتي في الفورمولير، وحلتي في شي لعبه، ما كاين حتى شي مشكل، تقدر تصيفط لي في فيسبوك ولا في الصفحه ديالي زعما راه كلشي عارفها، راه كنحطها دائما في علبه الوصف. اي سؤال تقدر تخليها في التعليق، ما كاين حتى شي مشكل. اي موضوع شي اشكاليه بغيتي نتكلم عليها، ما كاين حتى شي مشكل، خليها في التعليق. دونك تحياتي لكم، كنتمنى لكم التوفيق، مع تحياتي.